محترم ومتواضع. السلام عليكم خاوتي، يقول هذا مدرب مثقف محترم ومتواضع. نهضر على شيبة، الله يبارك، هذاك المدرب حالة خاصة والله. حسن تأهل كأس العالم البارح ويهدر بكل تواضع، بكل أخلاق، وحط رجليه في الماء و normal. تما دوكا مور ما تكأهل كأس العالم هاو يفكر في ال titre. واش غنقول لكم، هو كيلعب في المستوى العالي. هو قبل ما يكون مدرب راه مربي او دار formation، دار هذا انسان fort fort. ما نهضروش، شوف، ما نهضروش باش نهضرو، باينه باينه، انسان واقعي. ربح 3-0 في قسنطينه كاس العالم، ضحكه ما ضحكهاش، sérieux، على بالو واش كاين. bravo bravo شيبا. même المدربين المغاربه، بادو زكي لعب خدم هنا في CRB، الناس كاع تحترم، هو اللي رجع CRB كيما راهي دوك، رجع عاود رجع بلاصتها. رشيد طاوسي، عباك اللي خدموا في الجزائر خلاو قدر عالي، رشيد طاوسي، بادو زكي، هذا الشيبه، وليد الركراكي تاني الناس كاع شافوا كيف الاخلاق تاعو، ديروا نية، ديروا عباك اقوال تاعهم خالي. bravo bravo bravo.